شنو عاد بابا باش مدلك فلوس ولا تقلب عليا منظري. كيف فهمتم ال extrait l'épique هذا، اليوم باش نحكيو على الحنينات، على المليون، على ال money. انا من الناس ده قالوا لي ايش حاجتك بالفلوس؟ ما عندك حتى حاجه، كان على ال transport خالص، الميكا قالوا ترى عملك ساندويتش في الدار، طبعا انت رجل في الدار. كيف بابا صاحبك. مو حتى دخل لقيت روحي انا. Apparemment الامهات الكل عندهم مشكلة مع الوقت، يصير لهم ال décalage spatio-temporel كل ما تعطيك فرنك. هلا احنا برجع نقاش عندك 10 آلاف. هكا هو انت يا تاكل يا راقد يا تصرف. في برا برك عاد احنا. شد. واحد. نحن نقاش عندك 2000. يا شومي ما عطيتكش 20,000 انا البارحة. سبحان الله، 10,000 بعد جمعتين تولي 20,000. Logique بتاع الامهات هذاك. برجولي الامهات ما يخليوهاش تطيح بيك في مناسبه، في نجاح، في حكاية يفرحوا بيك، bac، permis، اللي تحب عليه. فما عباد بركة لا يدلوك لا يفرحوا بيك، العكس، يعملوا العكس تماما. وقت لك حاجة بركة تصلح مرة في حياتك. حقا يحفر. صح منيرة double feuille. بالله. والله كي وانا على الكل قعدت كان نروح. بالله ليش قاعد سيجارة برجولي؟ يا سي يا اخي سيجارة. يلا غالب. يلا جي. الحمد لله. يا ماني خديت ال permis عاد. يا عماد واحدة بطيخ تحب شي عندي زوز يا عماد زوز. ثلاثة يا عماد. تعرف حبيبك يخاف على الجيب، صاحبي 8 بيرة ويخرج من مخي. واسكون في بالكش فما لو جاي خذا ال permis. اي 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 جاي جاي يجي بركة يجي. اسمع اسمع، جيب جيكس وسعودي. اي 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 باش حفلوها الليلة يجي. Déjà وقت اللي تمشي القهوة فما ماتش، فما جملة فد منها انا انت والشعب التونسي الكل اللي هي لا تاكل باللوزه. ما شو اسمه physiquement faisable، معناها ينجم يجي تاي من غير لوز، معناها ينجم يعمل شنو يقصوا اللوز حتى هو يحب يتفرج على الماتش، يحضر على الماتش يا خويا فاهم. لوز في استاد يا خويا ما امسك. Déjà مع الفلوس المواطن العادي يعيش deux cycles في الشهر. اول شهر برا حمى عطينا باكو ميريت. يا بلوش هاي بابا تفضل. اخر الشهر برا عطينا اربع لجان تكمل لك من بعد. يشد. اول الشهر اي عطينا double steak fromage تاكي على اليسار مع crème chantilly و champignons و ميرسي. اخر الشهر معلم تجيبوا 200 فرنك اسكو. 200 فرنك قلت لي تراه تراه فخ فخ. مشي 200 فرنك. اول الشهر هاي تفضل خويا مرحبا بيك، هاي فلوسك هاي. اخر الشهر داك فلوس يا معلم عليها كاين اقلع هي كون نسيت معناها تجي معناها جاتك الجرأة باش ترجع لهنا وتحط في ال distributeur. شد شد تنفك شد شد تقل منظرك وجه الفقر. هاي حق dédicace لجماعة تجبد فلوسها بالكارتة والشهارة، تبدا مقاين عليك فلوس وحاجتك بالفرنك ويجي ال distributeur ويقرب باش يعملك هكا. قلت لي ما حاجة بفلوس توا انا ماكش خدع يا سيدي. انا طايرت اليوم باش نعدي عليك week-end، حاجتك عندك باش عندك سهرية وعندك باش الحيرة باش تقابل. يا الحيرة والبرنامج تفضل البرا قبل على اثنين كنا عشنا. اما تعرفوا اقوى sensation يعيشها بشر في حياته هي وقت تحط يدك في جيبك تاع سرويل عندك برشا ما لبستوش تعمل لك دوك. الحلقة بتاعنا وفات اليوم. Discord بتاع العادة عجبتكم ما عجبتكمش اموركم، و bien sûr ما تنساوش الفيسبوك واليوتيوب. كان سامحوني التليفون النقص. كملت صورت. هاي كملت صورت l'épisode. شنو؟